النهارده بعد الاستقبال العظيم اللي استقبله ولي العهد محمد ابن الحسن طبعا للرئيس الصيني. تخيل حضرتك الإعلام الجزائري، بقسم بالله ما كلام، والله العظيم يا جماعة طالعين بيقول لك إن الرئيس الصيني كان نفسه وكان حلم حياته إن هو يجي يزور تيبون بدل ملك المغرب، أو بدل ما يجي المغرب كان نفسه يقعد مع الرئيس الجزائري تيبون، وكان نفسه يزور الجزائر عشان خاطر يتعلم منها ويشوف الناس دي ماشيين في الاقتصاد ازاي، ويشوف الناس دي عايشة ازاي، او يشوف الناس دي شغالين ازاي. تخيل تخيل ان هم طبعا الغيرة والحقد، لحد يعني الغيرة والحقد في ان رئيس الصين يجي يزور المغرب. تخيل الغيرة والحقد ان ابن ملك المغرب محمد السادس يقعد مع الرئيس الصيني، وطبعا العالم بحالها تتشرف ان طبعا ولي العهد محمد طبعا ابن ملك المغرب محمد السادس يشرف نفسه بنفسه ويقعد ويعمل تاريخ. يعني ابن ملك المغرب اللي شكله كده اصلا لسه ما جابش ال20 سنة، بسم الله ما شاء الله يا جماعة، والمغرب فيه امان. المغرب في امان طبعا مع محمد ابن الحسن، طبعا المغرب دايما في امان بسم الله ما شاء الله، والعالم كله بيقول لك مفيش خوف مع المغرب طبعا على المغرب، خاصة ان ابن ملك المغرب طبعا يعني راجل بسم الله ما شاء الله واضح عليه ان هو فهمان، راجل واضح عليه ان هو محترم، راجل واضح عليه ان هو متربي على القرآن الكريم ومتربي على دين ربنا. بالله عليكم نعمل لايك، نشترك في القناة، وفعل الجرس على كل باب المجال، كل مطبخ رياضي المغربي معانا في دقايق معدودة، ويا ريت نصلي على النبي. طبعا استقبال عظيم جدا، او الاعلام الصيني طالع بيتغنى بالمملكة المغربية، وصدمة طبعا في الاعلام الجزائري. طبعا الاعلام الصيني بيقف احتراما واجلالا للمغاربة في كل انحاء العالم بعد استقبال المغاربة للرئيس الصيني. طبعا اللي استقبله كان مين بقى؟ ولي العهد او ابن ولي العهد، ولي العهد عفوا، اللي استقبله محمد ابن الحسن، اللي يا جماعه الاعلام الجزائري طالع وبيتكلم وبيقول لك ان هم بيستقلوا طبعا بالرئيس الصيني. بيستقلوا بيه ازاي؟ يعني تعالوا حضراتكم نفنطها واحده واحده. بيستقلوا بيه ازاي وهم اصلا يعني الملك المغرب مش موجود في المغرب؟ ملك المغرب محمد السادس موجود في فرنسا، طبعا موجود في فرنسا في شغل، الله يحميه ويوفقه بحق جاه النبي. ولكن الرئيس الصيني جاي وقعد مع طبعا ولي العهد محمد ابن الحسن، وهو عارف ان انت عادي جدا ممكن لو اي رئيس ممكن يستقبلوه في المغرب، ممكن الملك يستقبل اي رئيس خارج البلاد، او ممكن طبعا اي او ممكن الامير، او ممكن ولي العهد، عادي جدا ممكن اي حد في الثلاثه دول يستقبلوا اي رئيس جاي زياره للمغرب. يا جماعه من كتر الحقد ومن كتر الحرقان مش عارفين يعلموا على المغرب في ايه ولا ايه. كان النهارده الحقيقه استقبال ملكي جدا، جميل جدا جدا جدا، صدم كل الاعلام الجزائري، خاصه ان المغرب يعني الرئيس الصيني بيزور المغرب. طبعا احنا عارفين ان الصين متقدمه في مجالات كتير جدا جدا جدا، وطبعا الصين عندها كميه اقتصاد، او بسم الله ما شاء الله ناجحين في الاقتصاد، والرئيس وكون ان الرئيس الصيني يجي المغرب يعني معنى كده يا جماعه ان هو عاوز يعمل شراكات مع المملكه المغربيه، معنى كده ان هو عاوز يستفاد من المملكه المغربيه، عاوز ينمي الاقتصاد عنده، عاوز ينمي الزراعه، عاوز ينمي الاقتصاد التصدير، عاوز ينمي ده كله. ومعنى ان هو عاوز طبعا يخش في شراكه مع المملكه المغربيه، ان المملكه المغربيه هي كمان هتستفاد من ده كله. المملكه المغربيه هي كمان هتنمي اقتصادها، طبعا لو بقوا الاتنين مع بعض يدا بيد المملكه المغربيه هتنمي اقتصادها، المملكه المغربيه هينموا طبعا الصناعات، هينموا طبعا يعني بسم الله ما شاء الله بنيه تحتيه، المملكه المغربيه
المغربيه طبعا هيزيد التقدم والانجازات هتزيد في المملكه المغربيه طبعا يا جماعه. يعني خلي الجماعه او خلي الاعلام الجزائري اللي بيقول لك اصل الرئيس الصيني كلم تيبون وتيبون قال له معلش احنا بنقفل الساعه 6 او احنا ما بنستقبلش حد من بعد الساعه 6، يعني هو ده سبب فشلكم دايما يا جزائريين، هو ده سبب دايما ان انتوا يعني متاخرين في كل حاجه. وبسم الله ما شاء الله المملكه المغربيه طبعا تفوق عنكم في كل حاجه، تفوق عنكم بمراحل المراحل طبعا في كل حاجه. بسم الله ما شاء الله يا جماعه. يعني النهارده الرئيس الصيني كان عارف طبعا حجم المملكه المغربيه، وكون ان الرئيس الصيني يجي او يزور المملكه المغربيه حاجه تشرف، حاجه تشرف يا جماعه. لازما يعني الاعلام يسلط الضوء على اللي بيحصل في مملكه المغرب. انت بتتكلم بسم الله ما شاء الله ان كل يوم انجاز، كل يوم تطور، رئيس فرنسا، الرئيس الصيني بسم الله ما شاء الله. يعني مفيش حد الا ما زار المملكه المغربيه. اسمه ايه، رئيس امريكا بنفسه زار المملكه المغربيه، الله يحرقه مطرح ما هو قاعد. يعني كل العظماء او كل الكبار بمعنى اصح، اي كبير يتشرف ان هو يجي المملكه المغربيه، اي كبير يتشرف ان هو طبعا يزور المملكه المغربيه او يعمل شراكات في المملكه المغربيه او يكبر من اقتصاده في المملكه المغربيه او يستفيد من خبرات المملكه المغربيه الشريفه يا جماعه، اللي مشرفه نفسا، اللي مشرفه دايما نفسها، اللي مشرفه العالم كله، اللي العالم كله طبعا بيتعلم منها يا جماعه. النهارده بسم الله ما شاء الله يعني النهارده كان معانا بطل مغربي، يونس المغربي، اللي بسم الله ما شاء الله في بلجيكا انقذ 12 واحد في بلجيكا طبعا يا جماعه. موقف مشرف جدا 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 بعد موقعة امستردام. المغاربه نفسهم، المغاربه دايما بيشرفوا نفسهم بنفسهم، المغاربه شرف لاي حد. المغاربه بسم الله ما شاء الله يا جماعه بيعملوا المستحيل، المغاربه بيعملوا المعجزات دايما يا جماعه. تلاقي من حين لاخر نلاقي موقف كده مغربي لازما نطلع نتكلم عنه، نلاقي موقف مغربي لازما الكل يحكي ويتحكى عنه يا جماعه، لان احنا لازما نسلط الضوء على اللي بيحصل في المغرب، ولازما نتكلم على المواقف المغربيه العظيمه النبيله اللي العالم كله طبعا فرحان بيها، العالم كله مبسوط بيها طبعا يا جماعه. ده انجاز انك تعرض نفسك للخطر وانت طبعا يعني